البشرة. هاي السلطة رح تعطينا glow ونحافظ على النضارة بالبشرة، وفيها كتير شغلات مفيدة. هلا رح فرجيكم المكونات، حاطتهم هون. أنا عندي مغسلين ما لهم مقطعين لأنه رح نقطعهم مع بعض. okay، so حاطتهم هون. رح أقول لكم رح ندخل دغري بالمكونات لأنه كتير سهلة، ما حدا يقول لي ما عندي سكينة وما عندي قطاعة وما عندي طاسة، كلياتنا عنا بالمطبخ سكينة وقطاعة وطاسة. okay، مكونات سهلة جدا. شلون امهاتنا بيعملوا السلطة، نحن بس عملنا لها twist، حطينا شغلات extra. تخيلوا تبولة، بس تبولة بس لل skin care، هيك هي. المهم مكوناتنا جدا سهلة لليوم. عندي تصوير لو سمحتوا. okay، so رح نبلش. عنا اول شي خس اللي بيكون تقريبا بكل سلطة. عنا خس، عنا السبانخ جو هيك. عم افكر هل اقطعهم هل ما اقطعهم اتركهم هيك، عم فكر خليهم هيك. بس سبانخ كتير منيح، فيه حديد، كمان شو فيه؟ فيتامين A كتير مفيد للبشرة. عنا افوكادو كمان منيح للشعر مو بس للبشرة. عنا cherry، cherry لشيري كمان كتير منيح. الكرز فيه فيتامين C كتير ممتاز. عنا كمان ليمون، عندي تنتين لانه وحده بدي احط العصير كتير. وبدنا كمان زيت زيتون، عندي زيت زيتوني هون وبس. هي هي سلطتنا اليوم، كتير سهلة وفيكم تعملوها في أي وقت كان وفي أي مكان وزمان. ممكن مو بأي مكان، بس تفوتوا على المطبخ تعملوها. okay، so رح أبلش بالخس. so عندي قطعتي هون، ما بعرف إذا قطعتي عم تبين. أيوة هلا عم تبين. so بدي الخس يكون طويل، so رح أحاول أحطهم هيك. كثير بتجيني أسئلة إنه إيمت ناكل هاي الشغلات، حتى العصائر. ما رح أتفلسف عليكم وأقول لكم في وقت معين لأنه ما بعرف، بس أنا بالنسبة إلي شخصيا بحب آكل هاي السلطة مثلا كسناك، يعني بعد الفطور، نحن فطرنا وخلصنا، وإذا عم أعمل عصير باكله، ما بعرف، بشربه مع الفطور. okay، فطوري تقريبا هيك هو هيك توست وبيض وهي، so بده شيء ينشرب جنبه، فبحب أعمل العصيرات مع الفطور، وهي كسناك نقعد هيك. okay، قطعتهم هيك، بدي اياهم هيك طوال يطلعوا cute. ما بتفشي لانه صدقوني مع الوقت على بشرتكم، فحطيتهم هون هيك. انا اتوقع فلسفاتي فبحس فورا هيك بتاكلوا. اوسي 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 عم بيصور. okay، so رح احط هيك. ايدي نضاف، ما حدا يحكي شيء. هلا رح احط الكرز. الكرز عم افكر، اسمعوا، شفت اتوقع من زمان بيطلع لي شو اسمه فيديوهات كيف بيعملوا بالكرز. so بتجيبوا مثل شريمونه، لا ما طلعت، إيه بلا طلعت الحبة البذرة هيك هيك وبحطها جوا. حبيت حبيت التكنولوجيا. بس رح احط هاي الشريمونة، منيح عندي شريمونات. و هيك بس ما يجي كرز على بلوزتي. لا وينها هاي؟ ما طلعت، مختفية هاي، ما فيها. لا عم تمزحوا، هاي ما فيها طلع. okay تشجيعي انتقل بسيطة حتى اطلعها. أوسي رح تاكل معي سلطة؟ ما عنا جزر. okay ما احلاهن. السلحفة. اخذ محارم بس، او يا okay okay، واعطيه واحدة هيك في النص. okay، هي الافوكادو جاهز. okay، الليمون صارتي. عليها ليمونة. بس حاسة خلصنا. هذا بس ضل زيت زيتون، احط شوي هيك على السلطة وبس. رح اخلطها. ما استغنيت عن ليمونتي هديك لانه حسيت كثير رح يطلع فيه ليمون، هي كان كثير فيها مي ما توقعت، بس قلت انه خلص بكتفي بيه وحده وبس. خلصت خلطتها للسلطة. هلا رح روح اكلها لطيفة خفيفة. تعتنوا بحالكم من جوا لانه هذا الشيء رح يعكس على البشرة ووشكم. شو اعمل هيك صوت؟ بتمنى عن جد انكم ديروا بالكم على حالكم، وبتمنى اني اكون فدتكم. هي سلطتنا الجديدة. كل السلطات والعصيرات اللي عملتهم مثبتهم عندي بالحساب، فيكم تدخلوا اذا ما مجربينهم، تبلشوا بالعصاير بعدين تنقلوا او تعملوا mix لحتى اوصل هذا الشيء لكثير من بنات، لحتى تقدروا تعتنوا بحالكم من جوا. واذا شيء عم بيفيدني وشيء انا عم اعمله فليش ما افيد غيري؟ فلهذا السبب عم اعمل هاي السلسلة لحتى نفيد بعض وننبسط، ندلل حالنا. خدوا اعملوا هيك، عدوا، شغلوا لكم شيء مسلسل.